تخيلي إن حياتك تنهار فجأة، تفقدي أقرب الناس ليكي وتخسري شغلك وتعيشي وحيدة مع طفلة صغيرة في شقة باردة. مع كل ده لسه عندك حلم الناس كلها شايفاه مستحيل. القصة دي مش خيال، دي القصة الحقيقية للكاتبة J.K. رولينج، صاحبة سلسلة هاري بوتر اللي باعت أكتر من 500 مليون نسخة حول العالم. مع ذلك قدرت تحول القلم لنجاح أسطوري. رولينج اتولدت سنة 1965 في بلدة صغيرة اسمها ييت في إنجلترا. كانت طفلة خيالية جدا، بتحب القصص من وهي عندها 6 سنين. كتبت أول قصة ليها عن أرنب اسمه رابت، وكانت أختها أول قارئة ليها. والدها كان مهندس طيران ووالدتها كانت فني علوم، لكن بيتهم كان بسيط مفهوش رفاهية كتير. جوان كانت بتحب تقرأ بشغف وكانت بتحلم تبقى قارئة في يوم من الأيام. بعد المدرسة الثانوية درست الأدب الفرنسي واشتغلت بعد التخرج في شغل مكتبي، لكنه كان ممل بالنسبة لها. كانت بتحس إن حياتها عادية وإنها مش بتعمل الحاجة اللي بتحبها فعلا وهي الكتابة. وفي سنة 1990 كانت راجعة من شغلها من مدينة مانشستر إلى لندن. حصلت اللحظة الفارقة، القطار اتأخر 4 ساعات كاملين وهي كانت قاعدة حاسة بالملل. ما كانش معاها حاجة تسليها، لا كتاب ولا ورقة ولا قلم. وفجأة جات لها فكرة غريبة جدا عن ولد يتيم اكتشف انه ساحر وبيتعلم السحر في مدرسة اسمها هوجوورتس. قالت بعدين في مقابلة ليها ان الفكرة نزلت عليا كاملة، كأني كنت بشوفها قدامي فيلم سينمائي. ولما وصلت البيت بدأت تكتب على طول، ولكن بعدها حصل شيء غير حياتها للأبد. بعد شهور قليلة والدتها اتوفت بعد صراع طويل مع المرض، والخبر ده كسرها تماما. كانت بتحب والدتها جدا وموتها خلاها تحس ان كل حاجة انهارت تماما. بعدها قررت تسافر للبرتغال، يمكن عشان تبدأ حياتها من جديد. هناك اشتغلت مدرسة لغة إنجليزية وتعرفت على صحفي برتغالي اسمه خورخي. اتجوزوا وأنجبوا بنتهم جيسيكا، لكن الزواج فشل بعد سنة ونصف. ورجعت بعديها إنجلترا مطلقة معاها طفلة من غير شغل ومن غير فلوس. كانت بتعيش في شقة صغيرة في مدينة إدنبرا، وكان السقف بينقط مطر عليهم، برد كان قاسي. بتحكي عن الفترة دي من حياتها وتقول: أنا كنت فقيرة جدا لدرجة إني ما كنتش بقدر أشتري أكل كويس لبنتي. ذلك ما استسلمتش، كانت بتحط بنتها في عربية الأطفال وتروح تقعد في كافيتيريا صغيرة. كانت بتقعد هناك بالساعات وما كانتش بتطلب غير كوباية قهوة واحدة بس تكفيها طول اليوم. كانت بتكتب وهي بتحارب الاكتئاب والهم والبرد، لكن إصرارها كان أكبر من اليأس. بعد ما خلصت أول نسخة وكانت اسمها هاري بوتر وحجر الفيلسوف، بدأت تدور على دار للنشر. بعتت أوراقها ل 12 دور نشر ولكنهم كلهم رفضوا. قالوا إن القصة طويلة ومش جذابة للأطفال، وكمان اسمها ككاتبة مش معروف أصلا. بتشوف ردودهم واحدة ورا التانية وبتحس إن الحلم بينهار. إنها قالت في حوار ليها بعدين: ما كنتش هسمح لكلمة لأ إنها توقفني. وأخيرا دار نشر صغيرة اسمها بلومسبري وافقت إنها تنشر الكتاب. بعد ما بنت صاحب الكتاب قرأت أول فصل وقالت: القصة دي لازم تتنشر فورا. أول طبعة نشرت ليها كانت سنة 1997. المفاجأة إن بعد ما بنت والأطفال انبهروا بيها. الجريدة البريطانية ذا تايمز كتبت وقالت: سحر جديد يدخل عالم الأطفال.
أنا فازت بجائزة أفضل الكتاب للأطفال. بدأت الترجمة لعشرات اللغات. اتنشر الجزء الثاني واسمه هاري بوتر وغرفة الأسرار. كانت المبيعات عالية جدا. الثالث خلاها نجمة عالمية. الكتب اتباعت بالملايين، حولت لأفلام كسرت كل الأرقام القياسية. سنة 2004 دخلت جي كي رولينج قائمة أغنى نساء بريطانيا، قيمتها اتخطت $1,000,000. إنها رغم كل النجاح وكل الملايين دي فضلت متواضعة جدا. برعت بملايين للجمعيات الخيرية. عن نفسها: لو كنت كتبت بهدف الفلوس كنت استسلمت بعد أول رفض. دي مش مجرد حكاية عن كاتبة نجحت، قصة عن قوة الإصرار، اللي بيرفض يموت حتى لما الحياة تقف ضدك. جي كي رولينج ما كانتش تملك شيء، ولا شهرة ولا حتى دعم. وحيدة في شقة باردة ومعاها ورق وقلم وحلم صغير، إنها أمنت بنفسها رغم البرد ورغم الخوف ورغم الرفض. كلمة بتكتبها كانت خطوة بتقربها للنجاح. قالت جملة جميلة جدا لازم نحفرها جوانا: مفيش سحر في النجاح، السحر الحقيقي هو إنك ما تستسلمش. لو فشلتي حتى لو اتأخرتي ما تستسلميش. لأن كل حلم كبير بدأ بخطوة صغيرة وخوف ومحاولات كتير نفسك. حتى لو محدش مصدق فيكي، يمكن دلوقتي تكوني في بداية القصة. مين عارف، يمكن النهاية تكون أسطورية. أنا أسماء، وده كان فيديو من قناتي أسرار مع أسماء. القصة دي لمست قلبك، شاركيها مع غيرك. فكري دايما إن كل فشل هو بداية جديدة لنجاح ما كنتيش تتخيلي.